حبيت تديفولي شعلاتي لي عينا أوبا يا خويا désolé معايا ديكولي ماشي normal. حبيت تديفولي شعلاتي لي عينا أوبا يا خويا désolé معايا ديكولي ماشي normal. عينا أوبا عينا أوبا 8 في دار. عينا أوبا عينا أوبا ماشي normal. بتديفولي شعلاتي لي عينا أوبا يا خويا désolé معايا ديكولي ماشي normal. حبيت تديفولي شعلاتي لي عينا أوبا يا خويا désolé معايا ديكولي ماشي normal. عينا أوبا عينا أوبا 8 في دار. عينا أوبا عينا أوبا ماشي normal. عينا أوبا. خوتي راني جبت لكم اليوم معلومة، كملت انا مع افريقيا c'est bon، يسموني انجلترا، bye bye افريقيا. راني خلصت كاش، ريغليت اموري، ان شاء الله فيها ال OK، نرفد الفيزا ديالي و bye bye الفواقر كيما نتوما. coupe الجاية يسموني في لندن. يا رياض يا اخو مباتو. شوف صاحبي دوك نضربك ب coupe les Anglais حيرو فيك. هاي الهضرة. واش رياض كي تروح للانجليز ما تنساناش ياك؟ تمل دوكا راك منسي figure كيما هادي، بلوكيتك درتك rejeté يا حي. قيو قيو قديمة حبيبي، جيب لنا جديدة معليش. نقول لك حاجة على بالك انت غير انسان كي تولي تلاقى بيا غير في les lives، خطره في نيوكاسل، خطره في ملعب الاتحاد، خطره في ويمبلي. واش نزيد لك؟ كاترين مولات العشرين يسموها حلالي يا دلالي، رجليها يا عبدو يا خو. كمل نحكي كي تفريها عيط لي خو. هاي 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 تحكمي بلاصة ولا نجي لك؟ ارواحك طولتي. إيه لسانك طوال يا واحد ال porte-clés، احكمي بلاصة راني سيق. واش داك الواحد في دارو ما يمشيش à l'aise؟ والله ونجي لك غنكركرك من هذاك الشعر. ماما ماما واش كاين ثاني؟ ما حبيتش تحكم لي بلاصة. كامي كامي What is it؟ دوك ما تشديش بنتك علينا، رانا نخدموا في الشغل ما نكملوش درك ولا كيفاه؟ Oh my God oh my God. ماما مازال ما فهمتيش، هذه طفله صغيرة ما تعرفش هاد الصوالح، هاد هو داير ودنيها. Go back to your room لها clean. يلا. ليلي هيا نقلعوا هذيك هي. لا لا عندي خدمة. المرة الجاية كي نحبلو طايرين ولا نجي وحدي. واش كي تبلاي فيا؟ هيا روحي ديري لي compas نطلعوا للريم. هاي هاي ليلي دخلي نديرو سيلفي. هذا 12 Pro Max؟ لا لا 14 Pro Max. اخي البارح كوموندي 3 منهم قريبين يلحقوني. صح ليلي راكي مرفهه عندك دراهم ياه. يا ودي affaire شابه ما حبيتش نعطيها. AliExpress راهم جايينك. كومونديتو من الانترنت بصح من واحد ال compte انستغرام. شحال تقام لك الواحد؟ 2 ملايين imagine. ما رانيش نحكي على ال kit main ولا les accessoires ولا chargeur، راني نحكي لك على التليفون. ايه التليفون ب2 ملايين. ولي تشوفي شوف la page même انا نشري. ما امنتينيش ها. او يا درا l'affaire يا درا. ليلي اكي normal ما عندكش attention السكر. بحيت الشر. لعبوها لك. هذا c'est un faux compte، شحال من واحد سرقوه. والو هذا موش ناوي يرفد، كيفاش انا حندير معاه دركا؟ معليش عطيني تشوفي نعيط من عندك نبدل له numéro بالك يرفد. روح. كيفاش هذا ال numéro تاعي يولي عند الرجال ولا كيفاه؟ لا جوز، المهم نفروها ولا شاكي تصعبي فيها هكذا. عطيلي عطيني نعيط لمرا انا ثاني بالك ترفد عليا. واش حبيبنا؟ صحة حميد. ما كان لا صحة حميد لا والو، تحبس دوكا. كيفاش هذا نمشي في الزنقة يحبسني عامة يقول لي راني سلفت لخوك 2 ملايين، نعيط له في التليفون ما يرفدليش، وليت escroc. لا لا يا خو، دبرت واحد يدير لي فيزا تاع الانجليز ب 2 ملايين، سلفتهم عند عامر عندها ما كان. كورسه تا من وصلت 3 ملايين، تروح للانجليز ب 2 ملايين، حبيت تهبلني. normal يا خو normal. كلش normal عندك يا سيدي. معليش هاكا رحت للانجليز ب 2 ملايين، والسيد شكون يرجع له دراهمه؟ يا خو كاين الحق، رجلي كوارطي. يا la reine اليزابيث قبل ما تموت وصات على وليدك، كي تلحق تلقى كواطك واجدين في la préfecture. وندبر فيها خدمة ونردهم له عندها ما كان طاحت سما يا خو. سما السيد فارغ شغل، يستناك تروح للانجليز ومن بعد تخدم كوارطك ومن بعد تولي تخدم باش كي تخلص تبعتهم له في CCP واقع. انت راك normal، عطيني la logique المنطق اللي راك تمشي به. كيفاش فيزا للانجليز ب 2 ملايين؟ شافوني عاقل وليد فاميليا، قالوا لي خلصنا غير les frais de visa عندها ما كان وخدم على روحك. هذه هي. هذه جمعية خيرية مالا. قول لي هاد الناس راح يخدموا لك فيزا ب 2 ملايين، عطيت لهم passeport بك. واه jamais هذه خو. الحمد لله يا ربي. الحمد لله ماهوش مخدوم، parce que لو كان هو مخدوم يروح ال passeport وزيد دراهم هذوك 2 ملايين. ما تقوليش passeport ما عندكش. مازال ما خدمتوش يا خو باينة. وحبيت تعلق فيزا، على بالي واش تسحق انت. لا جوز عندي هذا مع دقيقة، لازم تخرجي كاع وتغلقي الباب. والله يا بابا كيما نقول لك. اسمع عمتك تكذب، عمتك قوجة ما تكذب. المرة الأخرى اللي نزيد نسمعك تهضري هاد الهضرة، la prochaine fois ندير لك الحافي فمك نشويك. عمتك راهي مقام يماك، normalement تحترميها. خلاص بابا والله ما زيد نعاود. ما فهمتش أنا شكون راه يقول لك هاد الكلام. How are you? I'm fine. Fine. خلاص تفورماطيتي، دخلتي في المشاكل هادو تاع السوسه واللوسه والعجوزه. C'est bon، انا عن بالي الانجليز. معليش واش نقول لك، تقراي كتابات، علميها la prochaine fois كيفاش تضارب مع مانا. طلعي la gamme، حوسي في ال chapitre 6 ولا 7 ولا. Go to your auntie and ask for her forgiveness. واش ستاف ها روتفايلر نربي داخل القجر. هلا واش كاين؟ كيفاش واش كاين؟ راني نحط الدراهم راهم يخلصوا، قعد غير لاستيك. ايه justement سلفت 6 ملايين ليلي. وسقسيتيني؟ قلت كي تجي نقول لك. دوك كي تقولي لي علاه خلاص كي سلفتيهم لها. بصح درت affaire. تا واش هاد l'affaire؟ Les iPhone. Avec un S، les iPhone en pluriel. 3. 3 ب 6 ملايين، سما شحال؟ واحد 2 ملايين. راكي تبكي؟ Normalement انا نبكي. ما فهمتش انا والله، هذه اللي قال لك ضربني وبكى سبقني وشكا. اعطيني العقل والمنطق اللي كتمشي به. انت ماشي خدامه، ما عندك شهرية وتسلفي 6 ملايين. كنت حندير بيهم affaire حميد. ديري affaire على ظهري، ما تقوليش خويا مسكين عنده بنيته لازم يعيشها يلحق لها اللقمة. تا واش هاد l'affaire؟ iPhone 14 Pro Max ب 2 ملايين. iPhone ب 2 ملايين مليحة ويصوني ونقدر نحكمك ونهضر معاك. ايه جديد في الباطا، فرسيت لهم دراهم ودوك ما مشي ريبونديو عليا. ما لحقت لا الباطا لا ال iPhone، اقعدي تبكي دوك. شيخ هاي شو دقيقة. واش كاين غير الخير؟ هذا شكون؟ بابا. هذه شكون؟ هذه بنتي ليلي. هذا باباك. كي هو باباك يخدم ال iPhone ما يبيعهولكش ليك انت ب 2 ملايين. حميد ما تقوليش خبطه جديدة. خبطه جديدة وصحيحه ومتينه بدراهمي ودراهمك انا ندورو في 16 مليون دوكا. قول والله. راني نقول لك. ودوك كيفاش ندير حميد؟ دراهم طماع، طماع يقعد زقو ودراهمو ياكلوهم لي سكرو، قناعة ما كاش، حبيتو كاع تربحو، تقعدوا بلاش تجو وتذبحو. توخذت c'est foutu c'est foutu يا ناس. يا ما قلتلكش تقولي هذا الراجل عنده la tension، عنده قلبه، عنده السكر طالع له هابط له. شوفي راه صدري ضيق، النفس راحت لي. نوضي جيبي لي كاس ما، نوضي نوضي. واش بك مقلق هكا؟ على بالك تلفتها لي، كنت نعيط للمرا نعيط لفاطمة. اصبر شوية دوك ترفد لي. عندك يومين وانت تعيطي لها ما رفدتلكش، هذا مصروف تاع 3 شهور 3 دولي في نهار. بالباطي ما نسمع في صوتكم، واش كاين؟ غير الخير؟ كيف واش كاين يا حميد؟ هذه يماك القافزة راحت سلفت الدراهم لمرا ما تعرفهاش même pas. شحال سلفتي لها؟ ماشي بزاف. بزاف. 10 ملايين. Donc فتحتوا صندوق النقد الدولي في الدار officiel. شوف حميد، قالت لي جيبي لي 10 ملايين نردهم لك 15 مليون. ريبه ريبه والله. اي صح، قالوا لي بصح نسيت. نسيتي؟ خلاص officiellement وليتو تاكلوا الجيفه، ما تحلوا ما تحموا في هذه الدار. C'est bon، وليتو تحوسوا غير على الدراهم كيفاش يدخلوا ويخرجوا les affaires. يرحم والديك يرحم والديك، قولي هذه المراة وين عرفتيها؟ في الحمام. هاي معرفة الحمام ضربتني جابتني على المرغيغه direct، راك تشوف. وعلاه المراة مسكينه ولا غير خلصت لي التحميمه. صرفت عليك 10,000 ودات لك 10 ملايين. من نسا كيفاش يخدموا. ما يشترفت. ما ترفتش، ما كاش الشوف في الحمام. حميد دوكا كيفاش نديرو؟ جددي التوبة. واش؟ كيفاش؟ وكان زدت شوية تدخل غدوه. كيفاش ما فهمت؟ عباك شحال الساعة؟ لا لا، كنت تحت في الباطيمه. ما يهمنيش، هاي 11 تاع الليل، la dernière fois اللي تدخل على 11 تاع الليل. واش كاين هنا؟ جبت في sachet باش ما تعرفوش واش كاين لداخل. راك حاب نسقلك ولا تبات برا؟ شنو هذا؟ بالوا راك ميت بالشر، ماكش تاكل. تبنات. وين راك دايو هذا؟ ال chambre. اي مليح، تسمى كل واحد داير كوبي وحده، راني عايش مع les Indiens انا. واش هاد الطبايع الفاسدين، كل واحد يدخل ب sachet يروح ال chambre تاعو ياكل كي الفار. ما تقول عندي يما بابا خاوتي تشهى. راك روح الكوزينة حل فريجيدير دير البناج تاعك. علاه يا خو؟ قلت لك روح، la prochaine fois كي تحب تاكل وحدك كل برا. ناس زمان قال لك كلوا فرق ولا كلوا درك. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى. La famille سيمي؟ نعم به. كاين بلاغ باسم حكيم سيمي، تقدر تعيط له؟ انا هو. تقدر تفضل معنا لمركز الشرطة؟ وعلى غير خير يا سيدي، البارح déposé plainte كنت ضحية، اليوم صبحت متهم ولا واش؟ درنا une enquête على une adresse IP جابت لنا حتى العنوان هذا، وكاين حساب راهو مفتوح برقم الهاتف الخاص بك. راك متهم في قضية جريمة الكترونية، نصب واحتيال على مستوى منصة انستغرام. شوف يا وليدي الشرطي، انا ما عندي والو، عندي باتولات على الدخلة تاع ال bâtiment، وعندي تليفون حطبه لوحة ما فيه والو، وعندي ما نعرف لا انستا لا تيميستا، هذو خاطيني. قول لي هذا رقم الهاتف تاعك. وريني نشوف. ايه هذا تاعي، numéro قديم. وريني نشوف تاعك. هاد ال numéro يمشي به راسي. لازم تعلم بلي هاد رقم الهاتف مازالو على اسمك. رصيد رصيد، ارواح ارواح ارواح. اسمعك تمشي بال numéro تاعي قديم. اما لك الصفحة Apple Phone 85 تاعك. لا لا ايه لا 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 لا. ديت لي 6 ملايين؟ لا لا لا. دير لي 6 ملايين. لا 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 لا. حبيت تضيفولي شعلاتي لي عيلة اوبا يا خويا désolé معايا décoller ماشي normal. حبيت تضيفولي شعلاتي لي عيلة اوبا يا خويا désolé معايا décoller ماشي normal. عيلة اوبا عيلة اوبا 8 في دار.